السلام عليكم، الله يسعد مساكم صباحكم يا اكابر. بدي احكي لكم قصة الشاروخ ابو عقدة الحموي، اسم انه جماعة الفيسبوك من 20 سنة وتحت يمكن ما يعرفوه. وهي المشكلة صارت معنا بين الحموية والحماصنة، ومن المشاكل يعني اللي عليها العين. هذا حكي بصيف 2006، ومن جمعة كنت لابس شاروخ ابو عقدة تفصيل على الاول، يعني حقه 1600 ورقة، وشايل مسبحة وخاتم. واجتمعت باخوي وحبيبي ابو سمير وابو رعد الطلعاوي. ابو رعد كل مشاكل الله تبع الطابة بتجينا منه من ابو رعد. المهم ابو رعد ملك الطليعة، ما لنا بالطويلة. رحنا على المسبح تسبحنا، وعلى 24، على فكرة اسم المسبح مسبح الطليعة. تسبحنا وانبسطنا، وعلى 24 خلصنا سباحة، قال بدنا نحضر المباراة. قلنا له يا جماعة أنا ما بفهم يعني بالطابة وما بحب الطابة، وأنا بيني وبينكم ما بعرف غير ميسي وكريستيانو، كل واحد ساعته بيديك الحسبة، الله يرزقه ما علينا. المهم يا كبير عملنا هيك ودخلنا على الملعب. قالوا لي انه المباراة بين حمص وحماه، وبيعرفوني انا كيف متشدد بهذا الموضوع، خصوصا بعد هي قصة حلاوة الجبن حمصية. يعني اسمحوا لي فيها حماصنة، ما لكم علاقة، انتم عندكم بس ابو اللبن، الله يلكعكم شو جاب حلاوة الجبن لعندكم، ولسه بتقولوا العاصي إلنا. ما علينا. فتنا على المباراة، والله قعدنا هيك، عالم ترقد، عالم تدخل جوال، عالم ما بعرف شو، هون تفوت الطابة تطلع، ما علينا. قربت تنتهي المباراة، على نهايتها مين شفت لكم؟ بياع الكعك، شايلكم صينية وعم يصيح كعك كعك. قلت له أبوي أخوكم أبو الشيخ جوعان، قلت له تعال أبو الكعك. والله اجى لعندي لسه ما اشترينا الكعكات، الله لا يلقى حدا، ما بعرف شو صار، العالم بدها تطلع من الملعب، قبت الدنيا، علقت طوشة، طارت صينية الكعك، طارت من جمهور، يعني من مدرج جمهور الحمية لمدرج جمهور الحماصنة، والدنيا هيك قالبة، عالم صارت تمسك بها الكعك وتهرش، وعالم تخبط ببعضها. أخوكم أبو الشيخ مرص هيك، قام زحط مني الله يعزكم الشاروخ أبو عقبة، زحط من رجلي، ما يذكر غير واحد طخها، شال الشاروخ وطق ضربه. يعني بهي الضربة أنا قلت تبهدلنا. هلا بيعملوا مثل ساندريلا، بيشلحوا له واحد وبيلبسوا له واحد حتى يجي على قد رجلي ونعلق فيها، وقلنا يا فكيك. وهذا هو شاروخ أبو عقدة، وهي قصتنا معه. يا أكابر بدي أقول لكم شغلة بس مشان موضوع حلاوة الجبن، يا حماصني مشان الله حلوا عن كتافنا يا جماعة. نحن الحموية يعني الله بيعرف إنه حلاوة الجبن من عنا، بقى خلص فضلنا يا سيرة. تحية للحماصنة ولنادي الكرامة، وتحية لأبو سمير حبيبي، ولنادي الطليعة، ولجمهور نادي الطليعة، وللي بيحب نادي الطليعة، وللي بيتابع فريق ضد نادي الطليعة وبيفوز نادي الطليعة. وأحلى حمية، والسلام عليكم.